بقول لك يا استاذ محمد، اديك 1000 جنيه لو رحت رقصت مع العريس والعروسه. تحدي 1000 جنيه لو رحت. 1000 جنيه؟ اه. طب يلا دلوقتي انت قد التحدي ده؟ قده؟ واثق من نفسك 1000 يعني؟ جنيه؟ معايا ال 1000 جنيه قدامكم اهو يا رجاله. 1000 جنيه لو طلعت رقص مع العريس والعروسه هناك. 1000 جنيه لو راح ارقص مع العريس والعروسه. 2000 جنيه واطلع انا ارقص مع العريس والعروسه. لا تعالى معايا. يلا بينا. يلا يا فتحي. مش عارف بقى، مش عارف محمد شاذة واثق من نفسه ليه كده الصراحه. واثق من ناس نفسه. كتير يا جدعان، انا قلقان بس هنجرب. واثق من نفسه. يا فتحي يا فتحي احفر الحفر. من اولها من اولها. من اولها يا جدعان. كسب ال 1000 جنيه يا جدعان. 1000 جنيه 1000 جنيه 1000 جنيه. كسب ال 1000 جنيه. انت كسبت ال 1000 جنيه. عايز ال 1000 جنيه.